شو رأيك نمشي؟ مثل ما بتحب. رح نادي لمراد. طيب هي مو عصير فواكه؟ حبيبي شايفة انكم عم تجهزوا حالكم. بدنا نروح، هذا الايقاع وجع لي راسي بابا. تعال معي شوي. مراد يلا. رجعتي لعبتي علي مرة ثانية. شو هو اللي مزعوج منه أكثر شيء إلي؟ إنه طلع الحق معي؟ إنك حبيت تبقى معي لوحدك؟ أنا أنت بتحبني بجنون. رح يطير عقلك كرمالي. أنا أجيت لهون بس لأني ما حبيتك تصغري أكثر من هيك. سببك أنت شفت اللي أنا حابة أشوفه أكثر شيء، خيبة الأمل. كنت جاي تبقى لوحدك معي بس ما صار هذا الشيء، زعلتني كثير عليك. عم بيوجعني قلبي عليك. غمرتني بلطفك. كرهك كبير لدرجة إنه ما فيك تحبي حدا، مشان هيك زعلان عليك. بس حبيتك. ما فيك تحبي حدا غير حالك. طيب طالما هيك رأيك خليه يكون هيك، بس رح أثبت لك بأي طريقة قد إيه أنت بتحبني. بعد هلا بتشوفيني بأحلامك وبس. وهلا متأكدة أكثر إنه هذا الزواج ما رح يتم. سمر، أنت مريضة. ما رح يتم. أنت مريضة. Bye.